على المردود لزيارة الرئيس في روسيا. تمام. النهارده عايزين نبدأ يا ريس زيارة آسيا ومردودها الاقتصاد على مصر. تمام. وفي نفس الوقت بتلاقي بتوع الضرايب بيعملوا وقفات ومليونيات. دي مهمة ولازم نتكلم فيها بعد إذنك. ايوه اتفضل. طيب نشوف زيارات الرئيس لآسيا ايه؟ الرئيس تولى الحكم 8 يونيو 2014، حلف اليمين الساعة 11:30. تمام قوي. لحد النهارده زيارة الصين دي الزيارة نمرة 23. يبقى خلال 13 شهر عمل 23 زيارة. ايوه. ده مجهود ما حصلش. جبار طبعا. دي الزيارة الثانية للصين خلال سنة. والزيارة الثانية كانت لروسيا خلال نفس السنة. واللقاء الخامس كان بينه وبين بوتين خلال سنة ونص. بالظبط. تمام قوي. أول زيارة لدولة سنغافورة. سنغافورة استقلت سنة 63. سنغافورة بالمناسبة 763 كيلومتر. سينا 61,000 كيلومتر. يعني سينا تعمل 80 سنغافورة. 80 سنغافورة. تمام؟ نشوف الناس هناك عملوا ايه ونتعلم منهم. ما هو فايدة الزيارة زي السفر كده 7 فوائد. من ضمنها خبرات، احتكاك، عناية تشوف لا ده بيختاروا الزيارات بعناية فائقة. استفيد من الراجل ده ايه؟ الناس دي عاوزة مني ايه؟ انا اقدر اخد منهم احنا ايه؟ محتاجين ايه؟ وهم محتاجين ايه؟ ونشوف الليلة في ايه. طيب سنغافورة استقلت سنة 63، عملت اتحاد سنتين 2 مع ماليزيا. من 65 ده بقت دولة مستقلة لوحدها. من 65 للنهارده بنتكلم في 50 سنة. لم يقوم رئيس مصري بزيارة دولة سنغافورة من 50 سنة. من يوم استقلال. ده أول قدم مصري ينزل في سنغافورة، رغم انها دولة متقدمة. انما ماشي. سنغافورة متقدمة في 3 حاجات. هي الأول في العالم، الأولى في العالم التعليم، النقل البحري بالكامل، وهنقوله ايه؟ إدارة المياه. سنة 2006 وقف رئيس أمريكا جورج بوش، اللي هو كان الابن اللي كانوا بيقولوا عبيط ده. قام قايل ايه؟ أمريكا دولة في خطر. ليه؟ أمريكا طلعت الرابع وسنغافورة طلعت الأول في ترتيب التعليم. أمريكا الرابع، سنغافورة الأولى. يبقى دي لازم نشوف الناس دي بيبيعوا إيه وناخد منها. طبعا نشوف بيعملوا إيه، بيبيعوا إيه، يعني نتعلم. ما فيهاش حاجة. سنغافورة الدولة الأولى في النقل البحري، اللوجستيات وإدارة المواني اللي موجودة والحويات اللي احنا محتاجينها دلوقتي، اللي هو الشغلة اللي انت عاملها، اللي انت عملتها يوم الخميس 6/8/2015. بالظبط. مش كده؟ احنا فتح قناة السويس دي عبارة عن ايه؟ مية. مش كده؟ المية دي بيمشي فيها مراكب، المراكب دي شايلة حاويات موجودة. المراكب دي تقف على المينا، عايزة صيانة. تماما، تقف على المينا. بالمناسبة فيها هقول لحضرتك حاجة، وليه الزيارة دي كانت مهمة جدا. الحاجة الثالثة بس إدارة المياه. سنغافورة ما فيهاش مية حلوة خالص، كلها مالحة، اللي هي مية البحر. دي 1. 2 مية الصرف الصحي. هم وصلوا بتكنولوجيا هناك ان مية الصرف الصحي يتم تنقيتها تطلع احسن من الماء المعدنية. دي نمرة 1. تحلية المية البحر ارخص من ازازة الحاجة الساقعة عندنا، ارخص من الماء المعدنيه. تمام. طيب مصر داخله على ازمه في الميه اكيد مع اثيوبيا، وفي خناقه ولبش، واحنا عددنا بيكبر والناس وكده والليله بالظبط كده. تمام. طب نستفيد منه ايه؟ انت عندك على الاقل 22 ل 25% من مياهك تطلع صرف صحي، 22% يطلع صرف زراعي موجود. طب ما انا الميه دي اقدر انقيها، يبقى انا زودت ال 50%، ال 55 مليار، يبقى انا كاني زودت 25 مليار حصتي لو انا خدت التكنولوجيا بتاعتهم وعملتها. طب سينا النهارده انا جاي اعمر 61,000 كيلو و14 كيلو، 14,000 كيلو اللي هو ال3 محافظات، بورسعيد والاسماعيليه والسويس، يعني 75,000 كيلو. انا عاوز ازرعها وعاوز اصنعها وعايزه هناك مصانع موجوده وناس يشربوا وياكلوا ويستحموا ونهيص ونعمل مش كده؟ طب ما انا احل مياه البحر بالتكنولوجيا الرخيصه واستفيد بيها. طب تستخدمها للشرب والاستخدام الادمي واحسن. بقول لحضرتك احسن من المعدنيه وارخص من الماء المعدنيه. ما احنا عندنا كام بحر؟ عندنا البحر المتوسط والبحر والبحيرات اللي موجوده مش كده؟ والبحر ما بيخلص. يعني انا قصه ان يبقى عندي ازمه في الميه خلال 10,000 سنة اللي جايين، شكرا ميرسي، لو انا خدت التكنولوجيا واتعلمت منها.